انا هلا بحضر ال MTV اكثر شيء، عم بحكيها قدام الكل. عن جد؟ انا نعم بحضر ال MTV اكثر شيء. وين بتحب اكثر؟ اهل بيتي بيعرفوا.